سورة الأحزاب آيتان مهمتان يجب على الكل أن يحفظهما. الآية الأولى دائما محفوظة: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه والآن. هذه الآية الكل حافظها بحمد الله. لازم تحفظ الآية التي تليها مباشرة، لازم تحفظها مثل ما تحفظ الآية الأولى. الآية الأولى آية ولاية، هاي الآية التي تليها ماذا؟ آية براءة. إن الذين يؤذون الله ورسوله شنو؟ لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب أو وأعد لهم عذابا مهينا. وأعد لهم عذابا مهينا. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. عمر يقول لي عائشة: يا عائشة شنو؟ أبلغ من شأنك، أقد بلغ من شأنك أن تؤذي رسول الله. ويقول لحفصة: يا حفصة أقد بلغ من شأنك أن تؤذي رسول الله، والله لقد علمت أن رسول الله لا يحبك. طبق الآن هذه الآية الكريمة على شهادة عمر، تعرف وين عائشة وحفصة الآن، في الجنة أم في النار؟ إن الذين يؤذون الله ورسوله أعد له لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. إذن حيث أنهما آذتا رسول الله صلى الله عليه وآله فقد لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم، جهز لهم عذابا مهينا. الآن عائشة وحفصة في عذاب مهين. لماذا عذاب مهين؟ لأننا لم نسمع قرآنا ولا حديثا يفيد بتوبة الله على عائشة وحفصة من إيذائهما رسول الله، خاصة بعد نزول ماذا؟ سورة التحريم. لأنه قد يقول قائل إنه خيرهن فاخترن الله ورسوله فأرجعهن، على أن التحقيق هذه مسألة أخرى، هذا ادعاء. الكلام هو في الوفاء بالشرط. على أي حال ماذا تصنع مع سورة التحريم؟ ما فيها أن الله عز وجل تاب على عائشة وحفصة بعد ذلك، مات خلص، فنستصحب حكمهما السابق. لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. وسبحان الله تجد هاتين الآيتين في سورة الأحزاب وسط مجموعة من الآيات كذلك التي تتحدث عن زوجات النبي صلى الله عليه وآله وشؤونهن وشؤون بيت النبوة بشكل عام. فإذا موقف الشيعة الرافضة هو الموقف الإسلامي الصحيح، إذ يبرؤون إلى الله تبارك وتعالى من هاتين المرأتين المؤذيتين لرسول الله صلى الله عليه وآله. ليش ما نعادي أم سلمة مثلا عليها الرضوان؟ ليش ما نعادي خديجة عليها السلام؟ ليش ما نعادي ماريا عليها السلام؟ ليش ما نعادي هؤلاء من نساء النبي صلى الله عليه وآله؟ لأنهن ما آذينا رسول الله صراحة، ولا حاربنا الله ورسوله، ولا كذبنا على رسول الله صلى الله عليه وآله، ولا حاربنا وصيه من بعده تمردنا عليه، ولا أحدثنا في الإسلام، ولا ابتدعنا، ولا شرعنا أو شرعنا رضاع الكبير وما رضاع الكبير. ما خرجت منهن مفاسد. لذلك نحن نحترمهن ونجلهن ونسمي أبناءنا بأسمائهن. هؤلاء هن أمهات المؤمنين حقا. أما الأخريات اللاتي انقلبن على أعقابهن فكلا، إحنا موقفنا موقف متوازن.
إحنا نجل صاحب رسول الله صلى الله عليه وآله حتى إذا كان أمويا من بني أمية اللي عندنا معهم عداء تاريخي، بشرط أن يكون ماذا؟ مؤمنا عادلا. كمن؟ كخالد بن سعيد بن العاص رضوان الله تعالى عليه، نجله نحترمه. خالد بن سعيد بن العاص الأموي، لأنه كان على الإسلام، على العدالة، على التقوى، على الولاية لأهل البيت الطاهرين عليهم الصلاة والسلام. مو بس هو، أخواه أيضا عمرو وأبان عليهم الرضوان من بني أمية، بس نحترمه. وفي المقابل من بني هاشم من لا نحترم، ومنهم ابن عباس ما نحترم، مع العلم أن ابن عباس كانت له مواقف في نصرة أمير المؤمنين عليه السلام. ما كانت له مواقف؟ كانت له مواقف، لكن سوء المنقلب، نتيجة خان، نتيجة خان، فما نحترمه ولا نتولاه ونبرأ إلى الله تبارك وتعالى منه. موقفنا موقف توازن متوازن، موقفنا مو موقف عنصري أو موقف مثلا هوى، لا، لأنه هذا من بني هاشم فإحنا نحترمه وهذا من بني أمية إحنا ما نحترمه. لا لا أبدا، مو هذه مقاييسنا إحنا. أنتوا لا، عامي شامي الكل رضي الله عنهم وأرضاهم. هذا مو موقف علمي، هذا مو موقف متوازن، هذا مو موقف إسلامي أصلا. ليسوا كلهم سواء، فيهم الصالح وفيهم الطالح، فيهم المؤمن وفيهم المنافق. على أي حال، هذه أيام مرت معنا تحدثنا فيها عن خاتم الأنبياء صلى الله عليه وآله، تحدثنا عن شيء من حقيقة نوره، ثم عرجنا على مظلومياته، ظلاماته، ظلامات النبي الأكرم صلى الله عليه وآله المجهولة عند الشيعة قبل غيره، وعلى رأسها ظلامته المتمثلة بقتله وسمه. نريد أن نختم كلامنا هذه الليلة بهذه الكلمة: أيها الإخوة، علينا أن نعرف أننا نحن الشيعة أولى برسول الله صلى الله عليه وآله من غيرنا، وهو أولى بنا من أنفسنا ومن كل أحد. رسول الله مظلوم بصراحة، رسول الله صلى الله عليه وآله مظلوم، سمعته مشوه. إلى الآن كثير من الغربيين من الأمم الأخرى يكرهون هذا النبي العظيم صلى الله عليه وآله، لأنهم لا يعرفون سيرته الحقيقية. أخذوا سيرته من البخاري ومسلم ومن عائشة وأبو هريرة ومن أشبه، فصور لهم بصورة بشعة. ثم المصيبة الأخرى الداهية الأخرى أنهم اعتبروا أفعال من يسمون أنفسهم مسلمين كتنظيم القاعدة وطالبان وما أدري غيرها من هذه العصابات الإجرامية، اعتبروا أن هؤلاء يمضون على منهاج هذا النبي فكرهوه. الطائفة البكرية مجرمة في حق رسول الله حقيقة. الطائفة البكرية نفرت الأمم عن رسول الله صلى الله عليه وآله، سواء بتراثها المكتوب الذي تلقفه المستشرقون ومن أشبه وشنعوا عليه، ما كتبوه ونقلوه من موضوعات، أحاديث موضوعة مخترعة والسير مكذوبة على رسول الله صلى الله عليه وآله، أو سواء بأفعالها، أفعالها على الأرض. يجي أمام الكاميرا خال وراه شنو؟ لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله، مو هالشكل، وسيف وهو ملثم، ويجي ينحر له واحد أو يذبح له واحد أمام الشاشة والله أكبر. لما ينظرون إلى مثل هذا المنظر البشع والأرضية التي ينطلق منها شنو؟ اسم النبي خال محمد رسول الله صلى الله عليه وآله من ورائه، مو هالشكل وهذا المنظر، شلون ما تريد يكره هذا النبي؟ قل لي.
نحن الأمة الوحيدة الآن المسؤولون أمام الله تعالى والتي تنعقد علينا الآمال في حفظ رسول الله صلى الله عليه وآله والدفاع عنه وتنزيهه عن هذه الشنائع. هذا دورنا إحنا الشيعة. إحنا الأمة الوحيدة التي تمتلك السيرة الحقيقية لرسول الله صلى الله عليه وآله والتي تلقفناها عن أبنائه من الأئمة الطاهرين عليهم الصلاة والسلام. نحن الأمة الحقيقية التي تمثل رسول الله صلى الله عليه وآله بأفعالها. نحن الشيعة علينا أن نتكلم باسم خاتم الأنبياء صلى الله عليه وآله، وهذه وصية ونداء نوجهه إلى جميع المسلمين الحقيقيين أي الشيعة في بلاد الغرب. عليكم أن تسعوا من الآن في فرز الإسلام البكري عن الإسلام الحق. عليكم أن تسعوا من الآن بالدفاع عن رسول الله صلى الله عليه وآله بإسقاط رموز النفاق والطائفة المبتدعة وتسحبون منها الشرعية. تقول للإنسان الغربي أرجوك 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 لا تعتبر صحيح البخاري مرجعا موثوقا تأخذ منه صفات هذا النبي. لا تروح إلى السيرة النبوية لابن كثير مثلا وتأخذ منها صفات هذا النبي. تعال إلى الكافي الشريف، تعال إلى بحار الأنوار مثلا، تعال إلى كتب أهل البيت عليهم السلام، خذ صفات هذا النبي وتاريخه من أبنائه. هؤلاء البخاري وغير البخاري أخذوا هذه الصفات وهذه الأحاديث المكذوبة المنحولة وهذه التشويهات من أعداء رسول الله وإن كن من زوجاته. هذه عدوة عائشة، لا تأخذ كلام أيها الغربي، لا تأخذ كلام عائشة على أنها شهادة امرأة صادقة لما تشهد على رسول الله أنه كان يفعل كذا أو لا يفعل كذا. لا تعتبر هذا هو الحق. لا تصدق أنه النبي كان والعياذ بالله شهواني، كان مهووسا جنسيا، لأنه عائشة هكذا تقول، هكذا تصور النبي في صحيح البخاري. لا تعتبر هذه مراجع موثوقة. هذه الرسالة غير متضحة ترى عند المجتمعات الغربية، هذه متضحة في الإعلام الغربي، مو متضح. اللي يتكلم باسم النبي هم هذول الموجودين، خمة من السلفيين وأخوان مسلمين وما أدري حزب التحرير أو حزب التبليغ أو ما أدري منه، هذول الموجودين، هؤلاء اللي ينطقون باسم النبي صلى الله عليه وآله. ولذلك ماكو فائدة، يظل النبي مظلوما. نحن بحاجة علينا أن نسعى، لا بد من الفرز. المراكز الخائنة اللي موجودة ها هنا في لندن وغيرها التي تدعي التشيع وتحاول دائما أن تطبق مع ذول المخالفين، وعلى أساس شنو؟ نوحد الكلمة، ندافع عن الإسلام وندافع عن كذا. هؤلاء يقومون بأكبر جريمة أصلا في الواقع، لأنهم يذيبون هذا الفارق. أنا ما أريد المجتمعات الأخرى تتلقى مصادر غير موثوقة تشوه سمعة النبي صلى الله عليه وآله. أنا أريد أن أجرها إلى مصادر موثوقة عن أئمة أهل البيت وهم أبناء النبي وأعرف الناس بسيرته الحقيقية. أنا هذا الذي أريده، وهذا يقتضي مني أن أفرز نفسي عنهم. أنتوا دين وإحنا دين، البكرية دين وإحنا دين، إحنا مو دين واحد، كافي بعد دين واحد أقول على حساب رسول الله. ما يصير هذه المسألة تستمر. هذه تحتاج إلى وقفة جادة، تحتاج إلى تحرك. هذا من الوفاء لرسول الله صلى الله عليه وآله. رسول الله روحي فداه استشهد وهو على أمته ساخط إلا الشيعة، ساخط على كل أمته إلا شيعته وشيعة أهل بيته الطاهرين عليهم السلام. هذا ما تقوله أحاديثنا الشريفة عن الإمام الصادق صلوات الله عليه.
يقول الإمام الصادق كما في الكافي الشريف بسنده عن عمرو بن أبي المقدام قال: سمعت أبا عبد الله عليه السلام يقول: خرجت أنا وأبي الباقر حتى إذا كنا بين القبر والمنبر، بين قبر رسول الله صلى الله عليه وآله ومنبره، يعني في الروضة الشريفة، إذا هو بأناس من الشيعة. الله أكبر، في ذلك الزمان، زمان بني أمية، حلقة من الشيعة قاعدين بين القبر والمنبر في مسجد رسول الله صلى الله عليه وآله يتذاكرون العلم. فسلم عليهم الإمام الباقر ومعه ابنه الصادق صلوات الله عليه، سلم على شيعته ثم قال: إني والله لأحب رياحكم وأرواحكم. الأئمة يحبوننا، ترى بالفعل يحبون رياحنا، يحبون أرواحنا، جمع الروح. فأعينوني على ذلك بورع واجتهاد. هاي رسالة الأئمة، ترى الورع، الاجتهاد. واعلموا أن ولايتنا لا تنال إلا بالورع والاجتهاد. ولاية أهل البيت شرف مقدس لا ينال إلا بالورع والاجتهاد، هذا شرطه. لا يكون والعياذ بالله تنطلق نحو المعاصي وغيرها وتقول أنا يكفيني ولاية أهل البيت، أبدا، هذه مو ولاية. لا تنال الولاية، كلام المعصوم، إلا بالورع والاجتهاد. من ائتم منكم بعبد فليعمل بعمله. أنتم ائتممتم بنا نحن عباد الله، هم بالنتيجة أئمة معصومين، لكنهم ماذا؟ عبيد لله عز وجل. من ائتم منكم بعبد فشنو؟ فليعمل بعمله. كون مثل إمامك، شلون ورع، شلون تقي، صير مثله، اعمل بعمله. أنتم، هذه كلمة حقيقة مهمة تهز الإنسان من الأعماق، أنتم شيعة الله، مو فقط شيعة علي، مو شيعة الزهراء، مو شيعة رسول الله صلى الله عليه وآله فقط، أنتم شيعة الله. أنتم نخبة الخلق، صفوة الخلق، أنتم أيها الشيعة. اعرفوا قدركم، اعرفوا منزلتكم عند الله عز وجل. أنتم شيعة الله، وأنتم أنصار الله، وأنتم السابقون الأولون والسابقون الآخرون والسابقون في الدنيا والسابقون في الآخرة إلى الجنة. أنتم هم في الآخرة تسبقون، إحنا سباقين للكل. دائما الشيعي متفوق، دائما سباق. قد ضمنا لكم الجنة. الله أكبر، الإمام عليه السلام يقول: قد ضمنا لكم الجنة بضمان الله عز وجل وضمان رسول الله صلى الله عليه وآله. ضمان من الله، من رسوله صلى الله عليه وآله لنا نحن الشيعة الجنة. قولوا آمين. والله، الكلام للباقر عليه السلام، والله ما على درجة الجنة أكثر أرواحا منكم. أنتم أكثرية أهل الجنة، لأنه حتى الأمم السابقة التي تدخل الجنة من أقوام الأنبياء السابقين أقل منا. فتنافسوا في فضائل الدرجات. أنتم الطيبون ونساؤكم الطيبات. بعد ما أفصل أكثر في هذه النقطة. ونساؤكم الطيبات. كل مؤمنة حوراء عيناء، وكل مؤمن صديق. كل مؤمن منا مؤمن صديق، هذا صديق. ولقد قال أمير المؤمنين عليه السلام لقنبر عليه الرضوان خادمه ومولاه: يا قنبر. شوف، الصادق ينقل الكلام عن الباقر، والباقر كان يقوله للشيعة بين
القبر والمنبر في الروضة الشريفة، وينقل بدوره عن جده أمير المؤمنين عليه السلام ماذا قال لمولاه وعبده قنبر. ولقد قال أمير المؤمنين عليه السلام لقنبر: يا قنبر أبشر وبشر واستبشر، فوالله لقد مات رسول الله صلى الله عليه وآله وهو على أمته ساخط إلا الشيعة. بس الشيعة رسول الله راضي عنهم، وإلا البقية كلهم رسول الله ساخط عليهم. هؤلاء لا حق لهم في تمثيل رسول الله والكلام باسمه والنطق باسمه. ما لازم أصلا نسمح لهم، لازم نزاحمهم في كل الميادين على كل المنابر، نقول له أنت مالك شرعية تنطق باسم رسول الله، أنت عملت بوصية رسول الله، عملت بوصية القرآن والعترة، أنت تتبع الإمام الحق من بعد رسول الله، أنت تأخذ تاريخ رسول الله وأحاديثه وتعاليمه من المصدر الصحيح اللي هو المصدر الملوث. ما طول أنت على المصدر الملوث ذا تأخذ، أنت ما تتكلم باسم النبي، اخرس، أنت ما تتكلم باسم النبي، ما لك حق تتكلم باسم النبي، وإلا خلاص خلي نسمح للقاديانية هم يتكلمون باسم النبي. احنا شنو مشكلتنا مع القاديانية الآن؟ أنا بيقولون احنا مسلمين واحنا هم نظل نزاحمهم، حتى الطائفة البكرية تزاحمهم وتقول أنه شنو؟ أنتم مبتدعة، أنتم خرجتم عن الإسلام، أنتم جايين بدين آخر، بدين جديد، أنتم اتكلموا باسم هذا ميرزا غلام أحمد، مو هالشكل اسمه، إمامهم هذا أو نبيهم. كذلك الطائفة البابية البهائية هذول ما نسمح لهم. ليش؟ لأنه أديان مخترعة مبتدعة، مصدر ملوث، ما نسمح له. فكذلك الطائفة البكرية. هو شنو الطائفة البكرية؟ هم دين آخر يا أخي، هم دين آخر، دين ملوث، دين وسخ، شوه سمعة رسول الله صلى الله عليه وآله. ما له حق يتكلم هذا البكري. أينما تجدون شخص يتحدث باسم النبي الأعظم صلى الله عليه وآله روحوا خزوا عينيه، لا تخلوه يتكلم. قل له أنا أتكلم، أنا عندي صلاحية من النبي، أنا النبي مو غاضب علي، النبي أنا راضي عني، أنا أتبع الأوصياء الشرعيين من بعد رسول الله صلى الله عليه وآله، أنا أمتلك التاريخ الحقيقي لرسول الله صلى الله عليه وآله. أنت منو؟ روح أولا توب، طهر نفسك من خزعبلات عائشة وأمثال عائشة، أكاذيبها التي شوهت النبي، شوهت سمعة النبي صلى الله عليه وآله، بعدين تعال تكلم باسم النبي. ما أسمح لك أنت تروح تتصدر المجالس والمنابر العالمية تتكلم باسم النبي صلى الله عليه وآله، ما أسمح لك. هذه هي مسؤوليتنا أيها الإخوة، إحنا قبل كل شيء هذه مسؤوليتنا، هذه رسالتنا، قبل حتى أن ندافع عن الأئمة الطاهرين عليهم الصلاة والسلام، قبل علي والحسن والحسين والأئمة وإن كانوا جميعا نورا واحدا، ولكن أولا وقبل كل شيء خاتم الأنبياء صلى الله عليه وآله، أولا وقبل كل شيء. أصلا أئمتنا هذا كان شعارهم. شوفوا لكل أمة، لكل جماعة شعار، موقف. أنتم تعرفون شنو شعار الأئمة الطاهرين عليهم الصلاة والسلام؟ تعرفون؟ شيعان ما يعرفون مع الأسف، ما يعرفون شعار الأئمة الطاهرين ما هو. شعار الحسين يوم كربلاء شنو كان؟ ولا أحد من الشيعة يعرف إلا من ندر، حتى تعرفون إيش قد هذا النبي العظيم مظلوم. شعار الحسين في يوم عاشوراء، شعار الأئمة الطاهرين عليهم السلام: يا محمد. اللهم صل على محمد وآل. هذا شعارنا إحنا، هذا شعارنا. قبل لا نقول يا علي يا حسين يا زهراء، يا محمد أولا صلى الله عليه وآله. هكذا تقول رواياتنا المعتبرة. لاحظوا هذه الرواية مثلا في الكافي الشريف عن معاوية بن عمار عن أبي عبد الله عليه السلام، أي الإمام الصادق صلوات الله عليه، قال: شعارنا يا محمد يا محمد صلى الله عليه وآله،
وشعارنا يوم بدر. يذكر بعدين الشعارات الإسلامية التي كانت في الوقائع الإسلامية في المعارك في الغزوات. يقول وشعارنا يوم بدر يا نصر الله اقترب اقترب. وشعار المسلمين يوم أحد يا نصر الله اقترب. ويوم بني النضير يا روح القدس أرح. ويوم بني قينقاع يا ربنا لا يغلبنك. ويوم الطائف يا رضوان. شعار هم كانوا يقولونه في الحرب. تدري ليش؟ لماذا كانوا يقولون شعارات في الحروب؟ فضلا عن التحفيز، يعني مسألة التحفيز وتنشيط المقاتلين وتحميلهم، كانوا يخترعون شعارات معينة أو يهتفون بشعارات معينة، حتى خصوصا إذا ما يعني حل الظلام مثلا أثناء القتال، أو اختلط الحابل بالنابل في أثناء القتال. تصير هذه المواقف أصلا حتى في النهار أحيانا تسود الرؤية، تسود من كثرة الغبرة، من كثرة الغبرة في المعارك. معارك جدا كانت خطيرة آنذاك، فحتى المقاتل يعرف وين يتجه، وين يروح، وين جماعته، يعني يسمع الشعار مالهم شنو. فإذا قالوا هذا الشعار يعرف هذول جماعته، يروح وياهم حتى تتنظم عملية القتال. لذلك كانوا يجعلون في كل، يعني النبي صلى الله عليه وآله كان يجعل لكل معركة شعارا. يوم الطائف يا رضوان. وشعار يوم حنين يا بني عبد الله يا بني عبد الله مرتين. ويوم الأحزاب حاميم لا يبصرون، هذا الشعار كان. ويوم بني قريظة يا سلام أسلمهم، سلمهم بيدنا. ويوم المريسيع وهو يوم بني المصطلق ألا إلى الله الأمر، هذا كان الشعار. ويوم الحديبية ألا لعنة الله على الظالمين. ويوم خيبر يوم القموس يا علي آتهم من علن، هكذا. ويوم الفتح نحن عباد الله حقا حقا. ويوم تبوك يا أحد يا صمد. ويوم بني الملوح أمت أمت، هذا الشعار كان أمت أمت. ويوم صفين، في يوم صفين يا نصر الله، هذا كان شعار يوم صفين. وشعار الحسين عليه السلام يا محمد. وشعارنا يا محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل وعجل. إذن هذا شعارنا، هذا نداءنا الأول. كل مسجد شيعي، كل حسينية شيعية لازم فوق مكتوب يا محمد صلى الله عليه وآله، لابد. هذا شعارنا. الأئمة الطاهرين عليهم السلام يقولون هذا شعارنا، هذا شعار الشيعة. دعونا ندافع عن هذا النبي، دعونا نحامي عن هذا النبي، دعونا نكشف مظلوميته للناس ولكل الأمم. خلينا نبلغهم هذا النبي شهيد مقتول، شلون قتل. دعونا ننزه سيرته من الأكاذيب والافتراءات التي جاءت بها طائفة أهل البدعة البكرية. دعونا ننطلق باسم هذا النبي صلى الله عليه وآله عاليا حتى يدخل الناس في دين الله أفواجا من الباب الصحيح، باب عترة النبي الخاتم صلى الله عليه وعليه.